اشرف الزين مرضي الوالدين كيعطي تمريره حاسمة اليوم في دوري ابطال اوروبا مع الفريق ديالو باريس سان جيرمان في الماتش امام سالزبورغ النمساوي. شوف معايا كيفاش اشرف حكيمي الارتقاء ديالو العالي اللهم بارك تيحط كره حلوة لذيذة لغونزالو راموس اللي ما بقى ليه الا ينهيها ويدخلها في الشباك. برافو القائد ديال الاسود. الله الله على السي ابراهيم كيعطي تمريره حاسمة ولا اروع في شوط اول كبير في المباراة ديال الريال امام اتلانتا في دوري الابطال، وهدف اكثر من جميل من كيليان مبابي.